Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport. سلام زخبركم تقتاتلتي على توزينا سبورت النها سناي مكتتال اب هاجرنا تزعبي وردر قردن بشكلتا مخانو زأمن اللو شامبيون إيرترا نايز عمت وردرو درو كابز حلف حموس جميرو يكايد كمزلو يفلت تمالون أولمبيكاوي تقرداماي أماني القبرز غابير بحفشان حمشاي قزيو أكتاتيلو خاء نرابعي قزي اتزقلت أفا إيرتراوي تقرداماي زبل كبري كركب كيلو اللوم إما فلما نز كبري أبكلتشان عسترت تشعات تنزر خوبوك كله كاب كلتشحن عسران سلستن كساب كلتشحن عسران شدشتن دما بزخونة تقلداماي كي تبلسيو عبلال النتو أريوم أولمبيكاوي تقلداماي أماني القبرز غابير أبطاريك ردم بشكلتا حموش تغزي أبناي غزي وردر زور شامبيون إيرترا بمدفع مسكوز رتي كساب لومي كبروسن حيزوز أنحة أولمبيكاوي تقلداماي دانييل تقلهيمانوتيو تمعراري زلام يخون امبر داني اب كلتشحن عسترت حدن عسترت خلتن عسترت حموشتن عسترت شدشتن كمون كلتشحن عسترت شمونتن نزغبرك بكع خلو اماجن نزحلفه 4 عامتات عود كخون مخالو فولين نتالو اب تاريخ ردم بشكلتا ايرترا قدم لومي ابزو ودر هاتريك يخون سوبر هاتريك سرح تقلداماي از 1 مترون 87 قمت زودن قمات تقلداماي امانيل قبرز غابير كوينلوم دحر عوت إما أبزور الدر كرونومتر حج كلنا عنتي نبت الصباح أبجورناتات كتم أسمرا زكايدن زعبين نايت أرجع وردرين نبيلن زلوام أبزور الدر مزت فلالي عبيت كلبات عالم زورا درو بروفيشنال تقدمتي كمون أبزور الدر تعويتهم أب أهجرو مدرخات كالكالوز دليو نايوشت هجر تقدمتن كم وترو عبق اللسك كايدي إزلو أتتسبيت حجون زت مالي ورك مداليا زوسدة بانتاني زبلكتس الشمزلو إما حدا كابتوم تتأمت تقدمتيوم إما حموش تجزي زغلت أفا إيرتراوي تقدماي كسمن تقاله أبنايس أرجع وردرون نزخبري بغيعو زي فلت تقدماي يكونن انت خونجن كم بروفيشنال تقدماي كوينو 10 عامتات أبزور اللوجزي إما شامبيون إيرترا كوينو أي فلتنيوم إما بكلتشحن 14 ماليا كلب أسبيا كوديو أبزور در اللوز نبرجزي ود 19 عامت كله نتوم قدميو بروفيشنال از نبرو تقدم سعيرو تعويتو نيرو ابتوان أولمبيكاويان تقلدمتي دانييل تقلهيمانوتن مرهو قدسن ماليا دوب أفريقاويت MTN ناتنايل برهانقا ماليا فرنساويت كلب يوروب كار وديوم نزور الدركعوتو ليو اتتسبيت نيرو اما جن كاب عباي جوجيلا بمهدام نتي 4 ساعات زودان 166 كيلومتر رحقد شفنان وردر نبينو تعويتو لهم أبتك زيتي أصلت أني كلب أسبيكو سامسوم سولومون أب إجار إما ماي نفسه أب عقب مسجد جزاباندا بعوتا كتبابعو كابتن زير السعن فتس أمتات سبورت يعني رام لومن بار مسكلب أسبيكو خينو دا أمبر مستن كاب كلتشحن 10 جميرو ستس أمبرن أوروباويانن أمريكاويانن غانتاتات كوينو زود شامبيون دفيو أي فلتنيوم لوم عمت إذا تقرداماي أبتزحية لبقعاتو بمهلاو دما نزكون نمقبار كابتوم حيال عرض كايديوم اما ابز حاله فكر تعامتات ابتن اب قدمي زفترا جلتات كصنح بزي مخالو مس قداموت 10 تقرادمت تراي كويني وردرو كود صنيحوم منالبات كالوت تقرادمتي بحيلي موليكا وي بلمودا صواوعا اسكاتو غيركا اب مخاد بلچا كهلوم زخيل انتخونه حنساب اب قداميت كجلن تدا صنيحو گن نسو بفلاي اب غولغول زفطرو نهاري مسناي تصاوارنت وي اندورانس عقمو نتا گجله نغزيو زعابي ربحيو فصيمو قصبتا وردر زي كايد تقلداماي سلازخونه صنيحو نتا گجله اقاصيليو لكع كمتي اب 2014 استعوتلو اغباب غيرو كعوت كفتن اما ابزعمت اب 49 ناي وردر معلتات 7359 كيلومتر شفينيو نابز وردر زاتو زلوم دحر جيرو دي ايطالياون زخونه وردر كي كايده نابز وردر ممصون اب تزحيل قومونو خوينيو زاتو زلوم كلب ليدل تريك لو معمت كاب سانتوس تور داون أستراليا أبزور UAE تور ألبس تورينو أدرياتيكون جيرو دي إيطاليان أب كلهم ناي ورلو تور يخون جراند تور ملك عزلهم صوتات كتسات فوز خالة اللو مغنياتون أبزعمت سبورت حيزو بزلو بقعتيام سلازي إما دحر 10 تغلط عمت نفل ماغزي شامبيون إيرترا خون عبعدل كمزلو وقت قمقم آيت أقمكان
ኣብ ሻምፒዮን ኤርትራ ካብ ዓባይ ጉጅለ ንምህዳም ብዝገብሮም ስካቶታት ኣብ ሓንቲ ጉጅለ ጸኒሑ ናብ ተኻልእ ጉጅለ ንምጽምባር ብዘካይዶ ጻዕሪ ነታ ክብርቲ ማልያ ሕልፊ ካልኦት ከም ዝደልያ ዘርእዮ ተወዳዳርነት ኮታስ ሽልማት ተቓላሲ ተቐዳዳማይ እንተዝህሉ ወትሩ ነታ ማልያ ክወስዳ ዝኽእል ተቐዳዳማይ ኢለ ክገልጾ ዝደፍር ሄኖክ ሙሉ ብርሃን እዩ። ሄኖክ ንማልያ ሻምፒዮን ኤርትራ ንምርካብ ኩሉ ዝከኣሎ ገይሩ ዛጊት ክሳብ ሕጂ ግን ኣብ ዝባኑ ክለብሳ ዘይከኣለ ዘሎ ተቐዳዳማይ እዩ። ኣብ 2022 2023 2024 ኣከታቲሉ ሻምፒዮን ኣፍሪቃ ኮይኑ ክንሱ ኣብ ቅድሚ ደገፍቱ ሻምፒዮን ኤርትራ ክኸውን ዘይከኣለ ዘሎ ተቐዳዳማይ ብምዃኑ ከዓ ሎሚ ዓመት ልዕሊ ሄኖክ ነዛ ማልያ ክወስዳ ዝደሊ ተቐዳዳማይ ዘሎ ኮይኑ ኣይስማዓንን። ወዲ ሙሌ ትማሊ ኣብ ናይ ግዜ ውድድር ድሕሪ ኣማኑኤል ገብረዝጋብሔር ካልኣይ ተርታ ብምሓዙ ተሸላሚ ብሩር መዳልያ ኮይኑ ናብ ውድድር ዝኣቱ ዘሎ ዝሓለፈ ዓመት ተመሳሳሊ መዳልያ ሒዙ ኣብ ዝተወዳደረሉ ድሕሪ ናትናኤል ተስፋጽኤን ራብዓይ ተርታ ሒዙ ውድድር ወዲዩ ነይሩ። ሄኖክ ኣብ ዝሓለፈ 8 ዓመታት ኣብ ሻምፒዮን ኤርትራ ዝተሳተፈሉ ካብ ቀዳሞት 10 ብሉጻት ተቐዳደምቲ ወፂኡ ኣይፈልጥን እዩ። ኣብዚ ናይ ጽርግያ ውድድር እታ ዝበለጸት ውጽኢቱ ድማ ኣብ 2023 ዝወሰዳ ነሓስ መዳልያ እያ። ወዲ ሙሌ እዚ ውጽኢት ኣኻሊ ከም ዘይኮነ ስለ ዝኣምን ጽባሕ እውን ኣብ ጽርግያታት ከተማ ኣስመራ እቲ ሕልፊ ካልኦት ዝረግጽ ተቐዳዳማይ ምዃኑ እዩ ዝግመት። ከም ወትሩ ብዘይ ዝኾነ ቀልዕ ዓለም ዝዝውር ተቐዳዳማይ እንተሎ ድማ ወዲ ሙሌ ምዃኑ ብወገነይ ክምስክር ይኽእል። ካብ ኤርትራውያን ተቐዳደምቲ ሳልሳይ ዝበዝሐ ርሕቐት ዝዘወረ ሄኖክ ኣብዚ ዓመት ኣብ 44 ናይ ውድድር መዓልትታት 6565 ኪሎ ሜትር እዩ ኣብ ኮረሻ ብሽክለታ ኮይኑ ዘዊሩ ዘሎ። 2.1 መለክዒ ኣብ ዘለዎ ክልተ ውድድራት ማለት ዙር ሩዋንዳን ዙር ኣዘርቤጃንን ተሸላሚ ቀጠልያ ማልያ ኮይኑ ናብ ውድድር ይኣቱ ብምህላው ድማ ነዛ ዓመት ካልእ ሃገራዊት ማልያ ክውስኸላ ልዑል ግምት ዝወሃቦ ተቐዳዳማይ እዩ። ኣብ ቶፖ ሾው ይኹን ኣብ ካልኦት ኣጋጣሚታት ዛንቱኡ ዋዛ ሓዊሱ ከካፍል ብምኽኣሉ ምስ ብሉጽ ሓይሉን ብቕዓቱን ተሓዊሱ ዝበዝሐ ደገፍቲ ዘለዎ ተቐዳዳማይ እዩ ናትናኤል ተስፋጽኤን። ኣነ የእምሩኡን ደናግኡን ኣብ ሓደ ሰዓት ብሓደ ህርመት ክሰርሑ ዝገብር ተቐዳዳማይ ኢለ ዝገልጾም። ናቱ መዓስ የጥቅዕ ኣበይ ቦታ ይጸንሕ መን ስጉምቲ ይወስድ ንመን ሒዘ ክኸይድ ወዘተ ዝብሉ ሕቶታት ብቕልጡፍ ዝቕምር ተቐዳዳማይ እንተበልክዎ ይውሕዶ እምበር ኣይበዝሖን እዩ። ኣብ ዝሓለፈ ዓመታት ኣብ ሻምፒዮን ኤርትራ ዝረኣየና ብቕዓትን ደረጃን ድማ ውጽኢት ናይ እዚ ነይሩ። ትማሊ ኣብ ናይ ግዜ ውድድር ዝሓዞ ሻድሻይ ተርታ ንህልው ብቕዓቱ ዝምስክር ኣይኮነን። ብዓብዩ እውን ብሉጽ ናይ ግዜ ተቐዳዳማይ ኣይኮነን እምበር ቅድሚ ሓደ ወርሒ ኣብ ዕለተ ልደቱ ኣብ ዳንኪክ ፈረንሳ ብፍላይ ንራብዓይ መድረክ ክዕወተሉ ከሎ ዘርኣየና ብቕዓት ጽባሕ እቲ ሓደገኛ ተቐዳዳማይ ዝገብሮ። ኣብቲ ናይ ዳንኪክ ፈረንሳ ውድድር 97 ካልእ ሰዓና ብጫ ማልያ ድማ ጽባሕ በታ ዝኸበረት ሃገራዊት ማልያ ገይሩ ክድብሳ ይኽእል እዩ። ኣክሹ ኣብዚ ዓመት ድሕሪ ኤማ እቲ ዝነውሐ ርሕቐት ዝሸፈነ ተቐዳዳማይ እዩ። ንሱ ኣብ 41 ናይ ውድድር መዓልትታት 6663 ኪሎ ሜትር እዩ ዘዊሩ ናብ ሻምፒዮን ኤርትራ መጽኢ ዘሎ። ኣብ ኣውስትራልያ ኣብቲ ናይ ወርልድ ቱር መለክዕ ዘለዎ ሳንቶስ ቱር ዳውን ኣንደር ኣብ ክልተ መድረኻት ምስ ቀዳሞት 10 ኮይኑ ውድድር ወዲኡ ኣብ ዙር ኦማን፣ ስጳኛ፣ ፈረንሳ፣ ቤልጅየምን ጀርመንን ኣብ ዘካየደ ውድድር እውን ብተመሳሳሊ ካብ ቀዳሞት 10 ብሉጻት ተቐዳደምቲ ኣይተፈልየን። ናቱ ማዕረቲ ጋንትኡ ኣብ ምሕጋዝ ዝገብሮ ኣስተዋጽኦ ኣብዚ ዓመት ኣብ እክብትን ብልጽትን ናይ ቅጽበታ ውድድር ተቐዳደምቲ ዝሓዘት ጉጅለ ኮይኑ ዘርኣዮ ሹካውን ነቲ ቅድሚ ናይ ብጫ ማልያ ተቐዳዳማይ ከሎ ዝነበሮ ህይወቱ ዝዘከሮ እዩ ዝመስል። ንኣብነት ኣብ ቱር ዋሎን ኣብ ቀዳማይ መድረኽ ምስ ከም ጆርጅ ሚዩስ ዝኣመሰሉ ተቐዳደምቲ ተራጺሙ ብዘይ ሊድ ኣውታ ሻዓይ ተርታ ዝሓዞ ምዝካር ኣገዳሲ እዩ። ዛጊት ክሳብ ሕጂ ኦሎምፒካዊ ተቐዳዳማይ ቢንያም ግርማይ 788 ናይ ሲኣይ ነጥቢ ብምዝጋብ እቲ ቅድሚ ዝስራዕ ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ክኸውን ከሎ ናቱ ከዓ ብ733 እቲ ካልኣይ ዘሎ ተቐዳዳማይ እዩ። ስለዚ ናቱ ብቁጽሪ ብዝሕ ዝበለት ጉጅለውን ቅጽበታ ውድድር እንተካየደት ተረባሒ ተቐዳዳማይ ክኸውን ይኽእል እዩ። ብዓብዩ ግን ልክዕ ከም ዝሓለፉ ዓመታት ምስታ ውጽኢታዊ ተሃድም ጉጅለ ኮይኑ ዓወት ከቋመት ናቱ ዝሓለፈ ዓመት ድሕርቶም ሃዲሞም ዝወዓሉ ናሆም ዘርኣይን ሜሮን ተሾመን ሳልሳይ ተርታ ብምሓዝ ነሓስ መዳልያ ከም ዝወሰደ ዝፍለጥ ኮይኑ ቅድሚኡ ማለት ኣብ 2024 ግን ነቲ ሙሉእ መዓልቲ ክስሕቦ ዝወዓለ ኣኽሊሉ ኣረፋይነ ኣብ ናይ መወዳእታ ዙርያ ገዲፍዎ ብምኻድ ዘውዲ ሻምፒዮን ከም ዝደፍአ ኣይርስዕን። መርሃው ቅዱስ ሻምፒዮን ኣብ ዝኾነሉ ናይ 2022 ውድድር ከምውን ናትናኤል ብርሃነ ኣብ ዝተዓወተሉ ናይ 2019 ሻምፒዮን ከዓ ኣክሹ ተሸላሚ ብሩር መዳልያ ኮይኑ ነይሩ እዩ።
بحفشو ناتنايل تصفاصين اب شامبيون إيرترا حنت ورقي حنت نحسن كلتا برورن ميداليا انتوسده اب كبح شلماتاتو جن سلسته برورن حنت نحسن تراين زلوهم اتا ورقي اخليلو عرفاينه يحيزوا زلو شلمات اب ناي معدال سنه سرعات اكيله بجيجا ورق مسوسده ناتو دما وسدايلو كم هياب سلازهبهم كاب اكشو ناب اكش كنكيد كبرات تخطاتلتي حدا كاب تصفات إيرتراويان من اسيات قادم تزخونه ميلكياس معكله نتا كبناي مصاي بروجكت حيزاتو زلا كلب إينيوس كاب هاجر زوم قبل على قصص صنح بروص اتقدمتن اتسليم كوخب بنيام جرماين زود شامبيون إيرترا حيزون تدع تمليسوا انت عينت امنت كم توسق زطرات ريبلون كلب إينيوس نزتقداماي ولا قامستاناي أكاديمي غانتا وعلى فريماتون تهلوت أبز عمت جن مستعباي غانتا تقرنيفا أبستفلالي وردرات كتساتفو ترايام بفلاي أبتشوعات تمدرخات زنبرو أب فرنسا استخايدة وردر أب كلت تمدرخات مسقداموت عستر تتقدمت بمودة حيال النتو أرئيوم اكش قدمناي بروفيشنال غعزو مس جرمناويت بايك ايد مجمارو اب غورناتا تاسمرا اتزده مقت قداداماي نيرو صباح سنبت كان دغفتو ماليا اسبيكو خوينو زيكونه ماليا انيوس وديكم لسوم زي كم كالوت بروفيشنال تقدمت دما مس اسبيكو زلو زمدنا غنا زي حسسه بمخانو كابتا غانتا ابغله نعا زي ربح كونتات مزفطر زي تحجزلو ابنت اي رايكان اكش جن اب تاريخ نفلما غزي شامبيون كخون زياده مزتاكبت كجله خوينو قصبتا وددر مزكايديو سلازي ولا كوا شامبيون إيرترا خمسه عينت كونتات كفتر زصقم وددر انتخونه اتعدل مزركب جن زي محر تقراداماي كمز خون ردويوم صباح اب غورناتا تاسمرا ناي زحلف عمت ناي شامبيون كبرو نمعق ابزاتو تقراداماي ناهم زرعاي عد موسايوم ناهم ابز عمت ببانديرا إيرترا زوقبت ماليا جاباناويت اوكيو وديو اب 30 حدن ودرات ترايو بزا ماليا خا لعل 3000 كيلومترات زويرلو صباح جن وي داغماي خدنا وي كاكوصا اب ناي فرد معلت كاتيوم حدا كابلوصات إيرتراويان حخرتو مخانو زمنلو ناهم ابز ناي صباح ودر اتا زحلف عمت زينبرت عقب فورتو داغماي اب عنكير تودر مئتاوا كابتوم زربحو تقرادمتيو ابز عقب نزغبروس كابتوتات كا زبزح ميتاويت كحز تسبيت تغبرلو تقرادامايو امنايلو معمل زرواندا اب قداميت معلت بزغاطو محمام كمت تسبيت استغبرلو وصيد كمزغب زي كاله زتقراداماي صباح جن اتني عقب دناغو سحيل وني زلو عقب فورتو بفلايتا نيمان تعصف زخبده مقنان ويكا سلوب زلو ابوتا نمقدادمتو زقصع انت دالو خوينو اولمبيكاوي مرهاو قدوسيوم لكع كمتي ليونيل ميسي اب كعس اغري ودي ناتباله اوانچ عالم 2026 زدب مغزلو مرهاو خا كاب كورشا بشكلتا وريدو زعرفلو غزي مصينا بالكايو مليسو زخلا تقدادامايو اموخا كاب كبيد مغدات حويو دحر ور حدار ناي زحلف عمت اب استفرالي ودرات كم شامبيون افريقيا خوينو فليت ماليا ودي زورا درزلو مرهاوي صباح سنبت نسالساي غزيو شامبيون بمخان هاتريك سرحيو نعاقب فورتون ناي غوني حيال نفاس نزلو صرغيا باسچريا غبرتن سين كم مقصع شاموت كتقملوم اب تاريخ شامبيون إيرترا اولمبيكاوي تقداماي دانيال تخلا هيمانوت ترايو سلسته غزي ناي صرغيا شامبيون كوينو زفلت مرهاون ناتنائيل برهانن كا اتوم ككلت غزي نز خبر بقيعم كابشكلتا كاي وردو مسداني كم عراريو زفتنو زلويم مرا دما كابناتو كفله مسدان نخا كم عرارن تدا خوينو صباح ناي 2018 وي كا ناي 2022 عوتو خدغملو اولمبيكاوي تقداماي مرهاو قدس دحر هينوك اب 45 ناي ودر معلتات 6382 كيلومتر بمزوار رابعاي زبزح رحقه زشفنه إيرتراوي تقدامايو اب شامبيون إيرترا مبزحتهم بروفيشنال تقدمتي زشغرو ونغر انت دالو خوينو ناي غانتا حجزيو غلغل تقدمتي كحجزوم زغلو ناي ولقي يخونو ناي غانتا تقدمتي كخطبون يرايم ابزنيلو معمت ودر معرتن ناي وشت هاجر غانتاتات بتورنو في سريحه كتعوت تخل غانتا تركاويت كلب اسطنبوليام اتا غانتا نمكرات تقدمتي ناتنائيل برهانه متكل ايوبن مستسفات تقدمتي موال جرماين عوت امانن حيزيا ابزور الدركت اتوم ناتنائيل قدم حجي كلتا غزي عوت امانكا حنساب زور الشامبيون زتعامو تقدمت بمخانومون بخمي شامبيون تخون زطفهم تقدمتي يكونون متكلن موالن ون ابناي تحت 23 عامتن عبيتن ميداليا ناي زور الدر زوصلو تقدمتيهم سلازي كلب اسطنبول ابزور الدر نزلوا باللج اتقدمت تطعيما اتا تفرحيت غانتا كتكون تخليام
ኣብ ሻምፒዮን ኤርትራ ኣቃልቦ ከይተዋህቦም ጸኒሖም ኣብ መወዳእታ ብሉጻት ኮይኖም ዝወጹ ተቀዳደምቲ ተኸጋጥሙ ተዓዚምና ኢና ብወገነይ ኣብ ዝውድድር ከም ያፌት ሙልጌታን ናታን መድሃኒን ዝኣመሰሉ ተቀዳደምቲ ብሉጽ ውጽኢት ከመዝግቡ ይኽእሉ እዮም ዝብል ግምት እዩ ዘለኒ ብፍላይ ያፌት ካብ ሻምፒዮን ዓለማት ሒዙ ኣብ ዝተፈላለዩ ውድድራት ዘመዝገበ ውጽኢት ንናይ ተጻዋርነት ዓቕሙ ዓቐም ናይ ምሕኳር ዘለዎ ብቕዓትን ዝምስክሩ እዮም ናታን ከዓ ክሳብ ክንደይ ድልው ከም ዘሎ ትማሊ ኣብ ናይ ግዜ ውድድር ድሕሪ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ሳልሳይ ተርታ ብምሓዝ ኣመስኪሩ እዩ ክቡራት ተኸታተልቲ ጽባሕ من شامبيون إيرترا يخون تبلو اسكا قمتاتكم هابو نلوم زدال خوت عستو عبز تفتسيم الله سلام وسناي